ذيك كذي كنت غير على الخبير وجيت، كنت غير جيت على الخبير، كنت غير جيت على الخبرة. أنا أبو الخبرة، هذا اختصاصي. الفرق بيناتهم سهل. voice هو الصوت اللي يطلع من الإنسان، يطلع من فم الإنسان. يعني إذا كان يبكي، إذا يحكي، إذا كان يغني يسموه voice. She has a good voice. بينما كلمة sound هو الصوت اللي يطلع من الأجهزة الأشياء الأخرى ما عدا صوت الإنسان. يعني على سبيل المثال sound. volume هنا حجم الصوت. volume. turn the volume up, turn the volume down. اوكي يلا اشوفكم بعدين.